ونفس راضية هنا أهم حاجة. يا ريت تقولي الآية اللي بعدها علشان الناس تعرف عكس الصفة، خصوصا لو كان ثوابها عظيم. طيب بما أننا المرة اللي فاتت اتكلمنا عن الآية 264 في سورة البقرة ووصفنا حال المرائي واللي بيمن ويأذي بصدقته، تعالوا بقى نشوف الآية 265 والتشبيه الجميل في وصف حال المنفق المخلص اللي عايز بصدقته وجه الله تعالى وحده. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم. تعالوا بقى نقف شوية هنا ونعرف معنى تثبيتا من أنفسهم، لأن فيها أوجه اختلاف بين المفسرين والعلماء، كل واحد فيهم فيه جمال مختلف. تثبيتا من أنفسهم بعض المفسرين قالوا إن معناها تصديق من جواهم ويقين بثواب الإنفاق، تصديق وعد ربنا إن المال اللي هيطلع لله ده خير ليهم، ويقين من جواهم إن ربنا هيخلف عليهم المال ده تاني. وفي من المفسرين اللي قالوا إن تثبيتا من أنفسهم معناها إن هم بينفقوا المال بشراحة صدر وطيبة نفس. عارفين كده لما تقولوا إن طلعت الحاجة بطيبة نفس مسامح فيها، لأن الإنفاق بنفس راضية هنا أهم حاجة. يعني بتنفق المال من غير تردد أو ضعف، لأن الإنفاق على الإنسان بيبقى صعب شوية، حب المال عنده كبير فإنه ينفقه مش سهل. وهتلاقي الناس أنواع في الإنفاق، يعني هتلاقي واحد مثلا بيطلع المال ده عشان مدح الناس زي ما قلنا في الرياء، بس واحد تاني بيطلع المال وهو متردد مش بنفس راضية وطلع خايف كده مقلق بخل منه بس بيطلع، أو كمان بيطلع المال بيمن ويأذي بعدها. بس الآية هنا بتتكلم عن المنفقين اللي بينفقوا المال بنفس سخية راضية كريمة بدون تردد بس عشان رضاه. وفي من المفسرين اللي قالوا ان تثبيتا من انفسهم يعني انفسهم صادقة في ايمانها ومخلصة فيه، لان الانسان ساعتها روض نفسه وعودها على طاعة الانفاق اللي مش سهلة دي، وهيعرف ساعتها ان الانفاق ده من اصل نفسه واخلاص قلبه. وفي من المفسرين اللي قالوا ان تثبيتا من انفسهم يعني احتسابا لوجه الله. المنفقين اللي بينفقوا اموالهم عشان رضا ربنا سبحانه وتعالى واحتسابا لوجهه تعالى وتصديق من عند انفسهم بيقين الثواب ده، هيبقوا شبه ايه ساعتها؟ شبه جنة بربوة. الجنة هنا معناها بستان كبير فيه شجر كتير مغطية الأرض كمان، عشان كده بيتقال عليها جنة مضللة بربوة هنا يعني بمكان مرتفع عالي عن الأرض. المفسرين بيقولوا إن الأرض العالية أو المكان العالي الربوة بيبقى فيها الأشجار منظرها أحلى وثمارها أطيب وطعمها أحلى، وعشان في مكان عالي هواها كمان بيبقى نقي وجميل، فيجي التشبيه هنا جميل وأوضح لجمال الصورة. فإن لم يصبها وابل فطل، يعني حتى لو ما نزلش عليها المطر الكبير الكتير ده فطل. الطل هنا يعني المطر الخفيف أو الرذاذ أو الندى، يعني حتى لو منزلش عليها المطر الشديد اللي هو الوابل ونزل عليها المطر الخفيف الرذاذ بس هيكفيها وتنبت وتطلع الضعفين من ثمرها. يعني الجنة دي أو البستان من طيبة تربتها وصلاح منبتها بتثمر وبتكتر ثمارها سواء نزل عليها مطر قليل أو كتير. زي نفقة المؤمنين المخلصين لما بيطلعوا مالهم ربنا سبحانه وتعالى بيزكيه وبينميه وبيضاعفه، سواء كانت النفقة اللي أنفقوها دي كتيرة أو قليلة، لأن نيتهم وإخلاصهم لله سبحانه وتعالى خلى ربنا سبحانه وتعالى يضاعفها وينميها، يضاعف لمن يشاء سبحانه. عرفنا وفهمنا بقى المشهدين والحالتين ووضحت الصورة كاملة قدامنا. مشهد اللي بينفق ماله وصدقته بالمن والأذى أو الرياء فبيروح ثوابه وبيبقى شبه الحجر الأملس الصلب وبيخسر الثواب في الدنيا والآخرة. ومشهد وحالة اللي بينفق ماله طلبا لرضاء ربنا سبحانه وتعالى ومعود نفسه على طاعة الإنفاق وأخلص النية، فربنا سبحانه وتعالى بيخلف عليه ويضاعف ثوابه في الدنيا والآخرة. يا رب أكون وضحت المشهدين وفهمت المعنى. لو عايزين معاني تانية اكتبوا لي في الكومنتات، وما تنسوش طبعا تحفظوا الفيديو وشير مع أصحابكم، خلي الكل يعرف المعنى ويستفيد.